Voilà، نوريكم exemple تاع، bon، هذه la cage d'escalier، شو الله يبارك واسعة هنايا، même la qualité تاع البيبان الله يبارك. شوف مخدوم les portes d'extérieur، هادو حاجة مليحه. Bon، واسعه. من بعد après كاين trois appartements chaque étage، هادو اللي يطلوا على الوسط تاع الحومه. Bon، ندير لكم un exemple برك. Bon، هذيك appartement منا، وحده من لهيه. هذه l'ascenseur، هذه l'ascenseur، هذه من لهيه دخلت appartement، هذه وحده وهذه وحده. Bon، هاك exemple، voilà، تدخل، voilà، على droite هاوليك، voilà، interphone، حاجة مليحة، هذه ال qualité. هذه la cuisine، voilà la cuisine. Bon، هذه la cuisine، voilà هذا البالكون، هذه هاي اللي تاعها. La cuisine، هذه une chambre، voilà les grandes chambres، الله يبارك، même la qualité تاع الصبيغه هكذا مليحة. Bon، هادو هاولي يطلو على برا، هادو اللي يطلو على الطريق، je pense bâtiment 1. Voilà هذيك la vue، الله يبارك، تشوف هادشي. Même la matière، الله يبارك، تبان حاجة مليحة. الصالون، couloir. Bon، هادي salle de bain، je pense toilette، هادي تواليت. هنا كاين trois chambres، voilà placard، الله يبارك، حاجة مليحة. Je pense هادي F4. هادي notre chambre، voilà. هادي chambre وحدة، voilà. Voilà هذه من هادو اللي جايين في ال coin، تسمى عندها deux façades، منا على l'autoroute و façade deuxième من هنا vers l'aéroport. الله يبارك، يعني qualité مليحة، même qualité تاع البيبان، الله يبارك، شوف qualité تاع البيبان حاجة مليحة كدايا، فيها خير ان شاء الله. Voilà هذه.